إذن الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبلين خيري دا وردفتوتا بركة تي في قادسة إسلامة ربي سبحانه وتعالى ور خيري دان والهردفي شفرا بركة شفرا نقاته زمن فتنتنا جل نجابه ربي إنه قدو ومن هذه الأسباب أسباب قرتني فتنة الراتق فتنكيسة وهو الدعاء دعاء أنا قرتي فتنة الرقرتني هدو تكفت رسول ربي عليه الصلاة والسلام ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يكثر في دعائه بقوله يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك أكا عائشة نقرتني أجايب دي دعائي تنرى يا إرقما ربي جد اسن قلبي تيسن الرتي قرتي وهي قرتني صداتنيه جتبر قلبي تيسن الرتي وهي صداتنيه مالي في قرتي مقلب القلوب يا مقلب القلوب جتشوه الدميستني جت مالي في جنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام إنه لا يغان على قلبي أكم من سودان قلبي تيرت أنه بر وقت تكتك قلبي تيتنا ويتنا الرها جوجي قلبي تيتنا نشاغلوه دا بني آدم كرسول ربي الله عليه الصلاة والسلام وملائكة بيتا رسول ربي عليه الصلاة والسلام شالانا ماتي نبي ربيتي خليل ربيتي وهندانو سوچ شالانا ماتان علمنا موما أبدا قرتهن ابن رسول ربي عليه الصلاة والسلام إذن كناف قرتني دوبا قلبيتي يغرتني أكا ربي ناسبت جيسون ربيك يغرتني كانت نجا رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان رتق رسولك عليه الصلاة والسلام وانسان نوي من تاجايبات جرجتشو يو دعائي تنغرتي يا كقلبي نما غرق قلشتو قلبيتي يغرن قلشني غرنا دابي يو جدن سن مال جدن صلوات الله وسلامه عليه أكا قلبي نما أوليقد ببرتا قلبي نما أوليقد أتالا قلبي نما غرق قلاتي سبكتك قدين دابني نبرسي سنجتشو رسولي عليه الصلاة والسلام كان الرتي قرتي دوبا مال جدن إن القلب بر قلبين بني آدم كن بين يدي قرتي بين أسبوعين من أصابع الرحمن قلبين إلمنا ما كن قبل ما ربي قدا جدو جرتي يقلبها كيف يشاء أكفي دقرتي غرق قلشا ربي قدان جتشو كناف رسول كينيا عليه الصلاة والسلام حكمة كان ربي نسانا قرسيفنان قلبين كينيا كرق قلل دعائي تنانا قرتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام دامسا أجائبا قرتين ودبر سنجتشو كان كيستي قلبين كينيا يوبليين إيمانا ديني رتي قد دابتشو ذكري رتكم دبني دبر سنة قد دابتشو خيري قرقود ربين جالة رتي قد دابتشو أوف كان برسيسو أوف كان تدريبا قدو موتنو أجائبا كان يرقودو ذكرين قنما كانون دبر ذكرين قلقلا كانون دبر كناف علمان إسلاما وانجرن بيتو وانا جايبا بليين نمتوكو غنما سبي صلاتي تائي قرآن قرأورا ذكري غنما قرأو تجعل دجان ابن تيمية رحمه الله مالك كمت ذكرين قرآن جعل جناني يرو رسول عليه الصلاة والسلام قرآن إيساني أذكار الصباح قرآن سن ذكري غنما قرآن سن ذكرين غنما كترتيب قدامي سيرا أجائبات قباه أغرتني لفقامي جراميري الأدعية المأثورة جدام الأدعية المأثورة دعائي ذكري رسول ربي راسبت كان جدًا تجر كرسول ربي أبدًا إسسنا قرأوا مالين إيفنا جتشو يروسنا وصو قرآن قرأون شالا تهوتاتي رسول لي وان شالا ديسي أفضل ديسي قرتي مفضولة تنبؤوجان وان الرجال ديسي وان قد أنتينو جتو رسول ربي إبادة كست يرو هنداو إرقام ربي كإتنو يامني فكاو في هجة اللي أكا قرتني والنسان هجة شفتي تيرا أولانا شالاتي تهو أقر سيسا جتشو بوليين إيمانا خناف رسول لك عليه السلام يروسن كيستي إنو من سنو جنن علمان قرين بر قرآن ديسو متجن ذكرين سندون ساتو قرآن جنن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبرين قرآن كيسنجرو لا إله إلا الله القرآن كيسنجرو آية قرآن تجتشو كناف قرتني دوبا يروس نتي قرتي آية ربي قرآن كيسجرو تهجتا جرى رسول ما أكم قوله واذكروا الله ذكرا كثيرا وصبحوه بكرة وأصيلا ذكر الصباح والمساء قرآن مدبته وجه جلال ما جايبتنا لا خناف قرتي جزء دون من قوميتي وأددا والدبرسنا وان أددا والجلد دبرسنا ولا لو ما نجتشو يروس ذكرين قلقلا قرأم كربين كي سبحانه وتعالى سبحانك ربين قرتي فسبحان الذي يعني حين تمسون وحين تصبحون انجلي ربي سبحانه وتعالى ربين قرتي يرو قرتي غنما في قلقلا اللي أفكل كل ساجر إنه نغنما في قلقلنا يا ددا جراجر ربين كي سبحانه وتعالى
غدوا وعشيا جداجر خناف قرتني رسول ربي عليه الصلاة والسلام آية قرآنات توجه تاجرة أكا عائشة رضي الله عنها وأرضاها قياتك أجائبا وهمتي رسول كين عليه الصلاة والسلام واي قصة إذا جاء نصر الله اتبوته أكا رسول ربي اتهجي وجت آية ربي قبوته هنداه رسول ربي عليه الصلاة والسلام اتجتو مالي تكابرا دبر ريان آية بلا شد دبرت تقلين انجرتو جان هجير رأولشي وان قرأي براتسان هجيتي فسروا مالي nuti guyyaan nuti khasaarre guyyaan nuti osoo nama dura jirru osoo meeshaa nama duraan dabran qabnu diinii olaanaa qabnu akhlaaqa olaanaa qabnu wanni nu ziirootti deebinee hundee namaatti deebinee eegee namaatti deebineef gaafa jechi keenyaa fi hojiin teenya adda baate jechi teenyaaf hojiin teenya gargar jirti jechuu waa jennaa hojiin biran jiru waa hojjannaa jechi biran jiru kanaaf agartee ibnul qayyim rahimahullah maal jedhe maatatil ummatul islaamiyya duute ummanni islaamaa osoo ruuhiin keessaan ba'in duute yawma tarakat iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin gaafa iyyaaka na'buduu fi iyyaaka nasta'iin biraa deemne jecha qur'aanaan qaraanu malee hojii keenyarraa isiin dhabamte duunee bar namaa gattaanee barjee subhaanallah sheekni guddaan kun kanaaf agartee Aishaan izaa ja'a nasrullahi irratti waan isin jette fakaana yata'awwaluhu alqur'aan qur'aana rabbii fassaruu jira bar ergamaan rabbii jette gaafa izaa ja'a nasrullahi hin bu'in dura سبحان ربي العظيم ركوع كيست سبحان ربي الأعلى سجود كيست قاف إذا جاء نصر الله نفته سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي تدبس ملا لا سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي ما الجتشو تاي سبحانك اللهم فسبح تاي قرتي بحمد ربك سن وبحمدك بحمد ربك تاي واستغفره رب جدي اللهم اغفر لي تاي سدين كن شفت سيتو آية سدين التوجه يجو كان يكثر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ركوعه وسجوده سجود إساتي في ركوع ساكيست سبحان ربي العظيم في سبحان ربي العلاء إسات بك إسيسنا مالجدا سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي يتأول القرآن مال جنان إذا جاء نصر الله كيستي فسبح جنان سبحانك اللهم جن وبحمدك جنان يعني مالجد وبحمده جين قرتي يعني حمد ربي فاروسا آية نسا ديرو مكان دبت فسبح بحمد ربك واستغفره ما جري اللهم اغفر لي ركوع في سجودك يسد سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إذا جاء نصر الله كراو جري ذكري ديبسي أكن جتشو لك رسول ربي عليه السلام يو ذكري رسول الله رفت جنو ذكري رسول الله سبت يو جنو أكن جتشو معنا نسا كان غرتي كربين كينيا سبحانه وتعالى قرآن كيست يروه الدو اتدد ديبني ربين كينيا غرتي ورد إيران ودور دبر رجال ديرو وانتو جرا برجي رجال يعني دير ججبا جرا جتشو رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما ويتي سنة صداتني برجل يوما جتشتي كلا ندد بس ربين قرآن كيستي أو بليان يوما ما الجنان قيام ملكوفتي لمون خسار قياسا قيا يو خسارتي لمون ملكوفني قياسا يخافون يوما آية براك ستو مالجي واتقوا يوما قيتما سنة الله في الرأيك جي قيان هدو جرانا guyyaan gammachuu hedduu guyyaan rifaatu tokkittii nama gartee galaafattu jira jan guyyattiin gartee miizanii rabbii dhaabatu guyyattiin firdiin rabbii mahkamatal ulya firdiin agartee firdi beetiin rabbii dhaabatu manni murtii rabbii guddaa sun dhaabatu guyyaa yoo salphatanis salphinni irraa boodaatii lamuu gartanii milkiidhaan waliin gartu rabbiin quraana keessatti maal je وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا warri gartee kitaaba isaanii bitaan kennaman dugda cabsanii duubaan itti kennan guyyaa sana gartee yaa badiiti yaa salphinatti yaa jedhaaji maal jedhe ayata biraa keessatti laa tad'u al-yawma subuuran waaxida wad'uu subuuran kathiiraa rabbiin akkana jedhe subhaanallah laa tad'u al-yawma subuuran waaxida salphanne jettan salphina takkitti maa yaamtanii je salphina hedduu yaammadhaa malee hedduu salphattanii je rabbiin guddaan subhaanallah yaa rabbi nu salphisin yaa rabbi najaa nu baasi يا رب نستري يا رب نستري يا رب هجو سترين الرقب يا رب العالمين إذن كناف قرتي رسولك عليه السلام يا مقلب القلوب يا كقلبنا ما قرق قلشتو فدي دنياتي شهواتي جالل دنياتي وان ذكري رنا مشاغلو وان أكسو ما قرتني خير ربين قرتي جالتو هندر رنا مشاغلو
يا ربي كي يغرتينا شاغلتي ديني كان كرة ذكري كان كرة هو تقول غرتي غنن قبين يا ربي كي يجي ويا مصرف القلوب يا كقلبنا ما أولي قد أوفتو قلبي كي يغرتي صرف قلبي إلى طاعتك ديني ربي رت يا ربي غنن آبجي رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكسي غرتي آبتي ذكري ربي تنبوء رسول ربي عليه السلام كان فبوليين إيمانا دعائي كان جباچون برباچسا بكا صدومي تربة صدومي سجل كجو كيستي قرآن كيستي غرتي ربين دعائي غرتني ندبت ربنا آتنا في الدنيا هاتو ربنا لا تزغ قلوبنا هاتو آية غرتي ربين دعائي بتشادان أرجتني قد دبته ديرو وانا كست تلابت تجرا دير سنتهو داف ربنا هامل كيسو أكنا متشي مماكي ولا لو كيستي مالجي إن لم تكونوا مثلهم فتشبهوا إن التشبه بالرجال فلاح يو ديرة تهود دبدن ديرة فكاد داجر وشو ديرة وفداتي إن لم تبكوا فتباكوا جرابر يو حتى وربي ست مني من مانسي غوغوكي يجا يو قلبين غوغي جيغو غابر يو قلبين سي غوغوي دي اكو منما بو غرت يا الهي يا ربي جدي اجو شكو مدوجي يجا دبدمي تكوتو كومينو محاولي فكادو جچو غرت ربي ور والفكاتو والبركه يوم القيامه ربنا واسطر وبليني ايمانا كناف ان شاء الله تعالى والغي خيرتي ور ولتدي بربنا هاغدو وجزاكم الله كل خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته